السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده هنتعرف مع بعض عن منزل الفنان الكبير عادل إمام وكم تبلغ ثروته. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة، ده لو أول مرة تشوفوني عشان كل الجديد يوصل لكم. بيسكن الفنان عادل إمام في فيلا بمنطقة المنصورية، ودي التابعة لمنطقة كرداسة، وهي المنطقة التي يقيم بها عدد كبير من الفنانين والشخصيات الهامة. وبتبلغ مساحة المنزل حوالي 100 فدان، محاط بسور كبير جدا، وبداخله حديقة كبيرة بتمتلئ بأشجار النخيل، وده لإعطاء المزيد من الخصوصية للمنزل، وحمام سباحة كبير، وده لإضافة روح من الاسترخاء والاستجمام داخل المنزل. وكمان بيتميز المنزل بالطابع الكلاسيكي العصري، وبيتميز بالديكور الكلاسيكي بالفخامة والأناقة، واللي تتناسب مع المساحات الكبيرة، وده في المجالس وقاعات الضيوف والممرات، واللي بيكون فيها عنصر اختيار الأساس من الطراز القديم، واللي بتركز على الجودة والمتانة، وكمان الأسقف المعلقة والأرضيات والستائر والإكسسوارات والمكملة للديكور، وقطع الأساس الفخمة والدرجات الملونة واللي بتعطي إيحاء بالفخامة زي الذهبي والفضي والبني. وبيظهر الطابع في المنزل من حيث الألوان والجدران اللي بتميل للأبيض والذهبي والبني. ومش بس كده، ده كمان بالإضافة إلى الأسقف المعلقة الفخمة، وكمان بيضم المنزل قطع من الأساس الفخمة والتحف والتماثيل والإكسسوارات اللي بتوحي بالأناقة وبتعكس روح الماضي والتاريخ. وعن ثروة عادل إمام، واللي قدرت بعد مسيرته الفنية الكبيرة بحوالي 100 مليون دولار أمريكي، وده كان في آخر إحصائية لسنة 2021، واللي تعادل بالمصري 3 مليار و100 مليون جنيه مصري، وده وفقا لسعر الدولار مقابل الجنيه المصري سنة 2021. واشتهر الفنان عادل إمام في المقام الأول بالكوميديا، ولكنه لعب دور البطولة في الأعمال الجادة كممثل مسرحي وسينمائي، وقدم أكثر من 100 فيلم و10 مسرحيات، وأصبح من أشهر الممثلين في مصر. وعينته الأمم المتحدة سفيرا للنوايا الحسنة للمفوضية في سنة 2000، وعمل من أجل قضية اللاجئين، وبتبلغ ثروته الصافية 100 مليون دولار. ويبلغ عادل إمام من العمر 84 سنة. وعن أبناء الزعيم عادل إمام، فهو لديه 3 من الأبناء فقط، وهم الفنان محمد إمام والمخرج رامي إمام وابنته الوحيدة وهي سارة عادل إمام. وعن أحفاد الزعيم عادل إمام، وهو لديه 8 أحفاد، وهم 3 أحفاد من نجله ورامي، وهم عادل وعز الدين ورقية، وكمان 3 أحفاد من ابنته الوحيدة سارة إمام، وهم هالة محمد مؤمن حفيدة عادل إمام، واللي سبق وتحدثت عن دعم جدها لها، وده كان في مقابلة تلفزيونية وهي الأكثر ظهورا بين أحفاد الفنان عادل إمام. وكمان حصلت على اسم جدتها هالة زوجة عادل إمام. ويوجد أيضا ثنائي آخر، كاميليا وأمينة، ابنتي سارة الابنة الوحيدة للفنان عادل إمام. وأخيرا أحفاده من الفنان محمد إمام، وهم خديجة إمام وقسمة إمام، واللي رزق بيهم الفنان محمد إمام، وآخر حفيد هو عمر محمد إمام. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.